اش بان ليكم نوجدوا واحد الشيوه على العواد كتجي بنينه وعلى واحد المنظر ديال الواد يا سلام. نجمعوا العواد ونشعلوا العافيه ونتوكلوا على الله. اول حاجه نصاوبوا الشلاضه ديالنا المغربيه المعروفه، غادي نشويو فلفله حلوه، فلفله حاره ومطيشه، ومن بعد نقشروهم ونقطعوهم ونزيدوا عليهم بصله صغيره مع شويه الزيت، رشه ديال الملحه ورشه ديال الكمون، وها هي واجده. ودابا نجيبو الدجاجه بعد ما غسلناها ونقيناها، غادي نتقبوها مزيان بالموس ونرشوها بالملحه من الجهتين بجوج، ونديوها دابا فوق العواد الطيب. وضروري ما نصاوبوا شي دكه ديال اتاي بالنعناع. وهاد الدجاج ديالنا ولا واجد، زدنا عليه خيزو مشرمل وجا بنين وبصحه وراحه.